السلام عليكم أصدقائي، كيف حالكم؟ أنا سعيدة جدا اليوم. هل تعلمون لماذا؟ سيزورنا ضيف اشتقنا له كثيرا. هل تعلمون من هو؟ إنه شهر رمضان المبارك. رمضان أصدقائي شهر مميز جدا. رمضان يأتي مرة واحدة في السنة، فقد نزل القرآن الكريم في شهر رمضان، ونحن أصدقائي نصوم عن الطعام وأيضا عن الشراب من الفجر وحتى المغرب. ما أحلى رمضان! نعم. والآن أعزائي، هيا معا نساعد هذه الفتاة لتتعرف أكثر على شهر رمضان. إنها تسأل أمها وتقول لها: أمي، ما هو شهر رمضان؟ قالت لها: هو الشهر الذي أنزل الله فيه القرآن. أحسنتم أصدقائي، وفيه أيضا يكون الصيام. أمي، ما معنى الصيام؟ قالت لها: في شهر رمضان نصوم، يعني أننا نمتنع عن الشراب والطعام، لا نأكل من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. الفتاة تسأل أمها مرة أخرى وتقول لها: ماذا سنفعل يا أمي في هذا الشهر؟ قالت لها: سنصلي ونقرأ القرآن. إذن أصدقائي، هل تعرفون الآن لماذا أنا سعيدة جدا؟ أنتم أيضا سعداء مثلي، ممتاز. إذن ماذا نقول يا أطفال؟ أهلا وسهلا رمضان! رمضان مبارك، وكل عام وأنتم بخير بإذن الله. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام. مرحبا بك رمضان، رمضان اللهم بلغنا رمضان. أصوم نهارا وأذكر ربي، أتلو القرآن ليشفي قلبي. أقوم ليلا حتى الفجر، أشكر